الاولاني هو الاناتومي والمينيسكال باثولوجي، والقسم الثاني هو الليجامنتس ليجنز، والقسم الثالث هو البدله ومتعلقاتها. دولت هم الثلاث اقسام بتوع الركبه. فاحنا في الجزء الاولاني بنتكلم على الاناتومي والمينيسكال باثولوجي. زي ما احنا اتفقنا، اي حاجه في الام ار، اي جوينت محتاج سيرفيس كويل، والسيرفيس كويل بيكون قريب من المكان وما بيتحركش مع النفس، والانديكيشنز ار ذا سيم اللي هم البين، تروما، سويلنج اند suspected infection او تيومر، وان ركبه واحده ات تايم هي اللي بتتفحص، وبعدين افك الكويل واركبه على الركبه الثانيه. في الوقت الحالي في كويلز بتكفي الركبتين مع بعض، ولكنها على الأقل مش موجودة عندنا في الوقت الحالي. عندنا 5 أجهزة من ال MRI: the closed magnet, the open magnet, extremity magnet رائع جدا في الركبة as an extremity magnet، وبيفحص اللور ليم وبيفحص الأبر ليم زي ما قلت قبل كده. ودوت الدايناميك ماجنت اللي احنا ممكن نفحص المريض in the weight bearing position، وكمان in the moving position، يعني بحرك السير اللي تحت رجل المريض فيمشي، واصور وهو اثناء المشي. ودي طريقه كويسه جدا، لان في ناس بتشتكي لما بتكون ماشيه او طالعه السلالم، والحاجات ديت كلها بتبان كويس قوي لو انا صورت دايناميك يعني موشن وكده. وفي اوبشن تاني ان انا اصور الرجل انفليكشن، وده مهم جدا في الباتيلو فيمورال ابنورماليتيز كلها. وفي كويل زي ده بس بيلم الركبتين مع بعض، وده برضو ممتاز جدا علشان يعمل التو نيز ات ذا سيم تايم. لما نيجي نفحص الركبة بنحط رجل المريض تحتيه حاجات عشان تريحه وما يتهزش، بندخل ركبته جوه السيرفيس كويل، بنسندها بالاسفنج او الحاجات اللي بتسندها، وبعد كده بنبتدي الفحص بتاعنا. اهم حاجة في الفحص على الاطلاق هي الفيلد اوف فيو. انا باخد مقاطع كل 4 مللي، وممكن اسيب 1 مللي ما بين المقاطع وبعضها، ولكن الفيلد اوف فيو هو المهم جدا. الفيلد اوف فيو بتاع الركبه العاديه 16 سم او 160 مللي. لو احنا زودنا عن كده بيبقى الصوره صغيره، يعني لو انت فتحت الفيلد اوف فيو على الاخر الصوره بتصغر ما بتشوفش حاجه. ولو ضيقت الفيلد اوف فيو قوي في حاجات من الركبه مش هتشوفها في الاناتومي. وبالتالي الكويس قوي على الركب العاديه هو ال 16 سم. الفني مع الاسف الشديد بيحب يوسع الفيلد اوف فيو، لان الفيلد اوف فيو بيزود سرعه الفحص. ولو الفني زي عندنا كده بيتحاسب بالحاله، يعني بيقبض على كل مريض يفحصه، فهو بيحب يعمل اكبر عدد عشان يقبض مبلغ يعني مليون، بس ملوش دعوه هو اذا كانت الكواليتي بتاعت الايمجز كويسه ولا لا. فهو بيوسع الفيلد اوف فيو، فتطلع الفحص في ثانيه، وبعدين يروح رميه في وش الراديولوجيست، والراديولوجيست بقى مع نفسه غالبا هو كمان بيكون بيقبض بالحاله، فما يرضاش يقول له عيد وزود وبتاع، يكتب اللي موجود ويرميه في وش الكلينيشن. والكلينيشن غالبا برضه مهم جدا يعمل العمليه للعيان من غير ما يراجع دكتور الاشعه، فيقول له خش على العمليات او المنظار على طول. مين بقى اللي شارب المر في الحته دي كلها؟ انه هو المريض اللي احنا كلنا بندعي ان احنا جايين عشان خدمته ورعايته، نتوسم يعني ان ربنا يكفينا على كده. المهم حتى لو الحلقه ديت فيها اخطاء، خرج انت نفسك بره الخطا، حاول تعمل شغلك باتقان شديد، وحاول تكون الفحص بما يرضي الله. اي جوينت في الدنيا لازم يكون فيه اكزيال وساجيتال وكورونال، والساجيتال زي اللاترال اكس راي، والكورونال زي الفرونتال اكس راي، والاكزيال زي افلام السي تي. ولازم يكون عندنا تي 1 وتي 2، ويكون عندنا مشتقات التي 2 اللي هو الجريدينت والستير زي ما شفنا في الشولدر. زي ما شفت في الشولدر كان الفيو اوف انترست هو الكورونال، لكن في الركبه الساجيتال هو احسن واحد فيهم. احنا الاول
عشان نعرف البلس سيكونس. لما يكون الفات ابيض and this is T1، لما يكون رمادي يبقى T2، لما يكون اغمق شويه gradient او T2 ستار او T2 بنجمه، وبعدين لما يكون اسود قوي and this is stair image. الثلاثه دولت belong للT2 وده هو تبع الT1. الحاجات اللي بتبقى سودة في التي 1 والتي 2 هم حاجات ثابته، the cortex of the bone, mature fibrous tissue, calcification، والمنسكس بيتضاف هنا زي الجلينويد ليبرم كده ما ضفناها في الشولدر. بعد كده الحاجه اللي سودة في التي 1 بيضه في التي 2 هي الميه زي الجانجليون سيست وزي الديفيوجن وكل الحاجات ديت، واللي عكس الميه هو الفات، والفات بيبقى مبيض في التي 1 ومسود شويه في التي 2، مسود اكتر في الجريدينت، مسود قوي قوي في الستير ايمج. الفيلم دوت الحقيقه بريمتيف قوي، فانا مش هوريه لك لان هو طويل شويه حوالي 8 دقائق، بس انا كنت حاطه هنا علشان ساعات احنا بندرس لناس يعني الاناتومي عندهم بيبقى مش مظبوط قوي، فبنحب نوري لهم الفيلم ده عشان يبقى واخد فكره عن الركبه. لكن اذا انت بتحب السينما وكده ممكن اوري لك الفيلم، ما عنديش ماشي اوكي. طيب على البركه. بس المشكله مش عارف اذا كان هيطلع صوت ولا لا، هي ديت لان A well-functioning knee joint is critical to mobility, including standing, walking, and running. To better understand how knee problems occur, it is important to understand some of the anatomy of the knee joint and how the parts of the knee work together to maintain normal function. The important structures of the knee can be divided into several categories. These include bones, joints, ligaments, tendons, muscles, nerves, and blood vessels. First, let's define some common anatomic terms as they relate to the knee. This will make it clearer as we talk about the structures later. Many parts of the body have duplicates, so it is common to describe parts of the body using terms that define where the part is in relation to an imaginary line drawn through the middle of the body. For example, medial means closer to the midline, so the medial side of the knee is the side that is closest to the other knee. The lateral side of the knee is the side that is away from the other knee. Structures on the medial side usually have medial as part of their name, such as the medial meniscus. The term anterior refers to the front of the knee, while the term posterior refers to the back of the knee. So the anterior cruciate ligament is in front of the posterior cruciate ligament. The knee is the joint where the femur and the tibia meet. The patella, or kneecap as it is commonly called, is made of bone and sits in front of the knee. The knee joint is a synovial joint. Synovial joints are enclosed by a ligament capsule and contain a fluid called synovial fluid that lubricates the joint. The end of the femur joins the top of the tibia to create the knee joint. Two round knobs called femoral condyles are found on the end of the femur. These condyles rest on the top surface of the tibia. This surface is called the tibial plateau. The outside half, the farthest away from the other knee, is called the lateral tibial plateau. And the inside half, closest to the other knee, is called the medial tibial plateau. The patella glides through a special groove formed by the two femoral condyles called the patellofemoral groove. The smaller bone of the lower leg, the fibula, never really enters the knee joint. It does have a small joint that connects it to the side of the tibia. This joint normally moves very little. Articular cartilage is the material that covers the ends of the bones of any joint. This material is about 1/4 of an inch thick in most large joints. It is white and shiny with a rubbery consistency. Articular cartilage is a slippery substance that allows the surfaces to slide against one another without damage to either surface. The function of articular cartilage is to absorb shock and provide an extremely smooth surface to facilitate motion. We have articular cartilage essentially everywhere that two bony surfaces move against one another or articulate. In the knee, articular cartilage covers the ends of the femur, the top of the tibia, and the back of the patella. Ligaments are tough bands of tissue that connect the ends of bones together.
بعد Two كده important عندنا ligaments are ligaments found on ماسكين either side of الركبة the knee من بره joint. ومن جوه. They are the ده medial medial collateral collateral ligament ligament or طويل MCL ولازق and في the lateral العظم. collateral lateral ligament collateral or ligament قصير LCL. ماشي بعيد شوية عن Inside the knee joint, العظم. two other بعدين important عندنا ligaments two stretch important between the ligaments femur in the and the notch tibia. اللي هو the The anterior anterior cruciate cruciate ligament ligament ماسك or في الفيمر ACL in ورايح the front للتibia من قدام. and the ال posterior posterior cruciate cruciate ligament or ligament ماسك في PCL الفيمر in the ورايح back. للتibia من ورا. ودول The بيبانوا كويس MCL جدا and the في الام ار زي LCL ما هنشوف prevent the knee بالظبط. from moving too far الكولاترال in the ليجمنتس بتمنع side-to-side الحركه اللي direction. انتوا شايفينها The دي ان الركبه ACL and the تتزحلق PCL لجوه او control لبره، the front-to-back motion والكروشيت ليجمنتس of the knee بتمنع joint. الركبه ان هي تتزحلق لقدام او The تتزحلق لبره. ACL keeps the tibia واي from حد sliding too بيتقطع far عنده forward واحد in من relation دول to the بيعاني femur. معاناه The رهيبه جدا PCL keeps جدا the tibia بالذات from sliding الاي too سي far ال مثلا backward لو in اتقطع relation to the الركبه femur. Working together, بتخن، the two يعني تيجي cruciate ligaments تحط control the ايديها back and هي forth في حته motion وانت of في the حته knee. ثانيه. فطبعا The ده ligaments, مهم all جدا taken في together, الاستابيليتي are the most بتاعت important structures controlling the بتاعت stability الركبه. of the knee. Two بعد special كده types هيجي of بقى ligaments called المنسكس، menisci sit والمنسكس between the دوت عبارة femur and عن the tibia. فايبرو كارتليج These تخين structures are من بره، sometimes ويدج referred يعني to تخين as the من بره cartilages of the knee. ورفيع من But جوه the menisci ومليان differ برضه from the articular cartilage بأحد that covers the الوسائل surface of لامتصاص the joint. الصدمات. واللي أهم The من two امتصاص menisci of the knee are الصدمات important for two إن أنت reasons. عندك One, الفيمورال they كوندايل work زي like a الكورة gasket to spread the بيتحرك force على and the سطح weight of the body أملس كده، over a larger فممكن سهل area. جدا إن هو And يتزحلق two, من على they السطح help the ده يرجع ligaments with لورا. stability of the وظيفة knee. المنسكس إن هو يمنع الحركة Imagine the بتاعت knee is a ball الكوندايل resting on a إن هو flat plate. يتزحلق في أي The اتجاه. ball is هو the بيشبهها condyles of the لك هنا femur, بإن and the في plate is كورة the tibial ودوت plateau. المنسكس اللي هو The menisci بيخلي actually السطح wrap عامل زي around the الطبق، round condyles وبالتالي لما to fill the تتحرك space between الكورة it ديت and the flat هتتصدم tibial في plateau. أي حرف من The الحروف menisci act like a gasket, بتاعت helping to distribute the weight from the المنسكس، femur يعني to the باعتبار إن tibia. هو ويدج Without شيب the زي ما menisci, انتم any شايفين weight كده. on the femur will be وده أحد concentrated to one الحاجات point on the tibia. المهمة جدا في الركبة But with the واللي menisci, بتخليها the مور weight is spread ستيبل، out وفي across the نفس tibial الوقت تقدر surface. تتلقى Weight الصدمات distribution من by the غير ما menisci يكون فيه is important because يعني it protects تأثير the مباشر articular على cartilage on the ends التيبيا of the مثلا bones from أو excessive forces. الفيمورال كوندايل. Without the دول menisci, تقريبا concentration of يعني force into a small المؤدى area on the بتاع articular الفيلم ده، وهو cartilage بيوري can لك damage the ان surface, لو leading to الفيمر degeneration منها over time. للتibia الارتيكولار كارتلج ده مش هيقعد In في addition مكانه to فترة طويلة، protecting the articular هيبوظ cartilage, بسرعة. the لكن menisci help the المنسكس ligaments with بيعمل stability of the رفع knee. زي رفع شوية The كده، menisci make the فبيخفف knee joint more stable الحمولة by على acting like a الارتيكولار wedge set against the bottom of a car كارتلج. tire. المهم احنا هنتكلم دلوقتي على معظم الحاجات اللي قالها، ولكن عن طريق الام ار اي. الخريطة بتاعة الركبة هي زي الخريطة بتاعة الشولدر بالظبط. يعني احنا قلنا الشولدر فيه تندونز وليجمنتس والكلام ده كله، فنفس الحكاية. الركبة فيها منسكس ميديال ولاترال، فيها كروشيت انتيريور بوستيريور، فيها تندونز وكوادريسبس وباتيلر، فيها بونز الفيمر والتيبيا، وفيها ساينوفيال فيوجن. كل دول بيتشافوا في السجن. وظيفة الأكزيال إن يشوف الباتيلا ريتيناكيولا اللي هي الليجامنتس اللي ماسكة الباتيلا في الفيمر والفيمر. الكورونال ايمجز بيشوف الكولاترال ليجامنتس اللي احنا شفناهم من شوية، اللي هم ماسكين الفيمر في التيبيا والفيمر في الفيبيلا. يبقى إذا الساجيتال ايمجز في عرف الركبة هم أهم واحد على الإطلاق. فبنكتر من الساجيتال ايمجز، نعمل الساجيتال تي 1 والتي 2 ونجهز نعمل جريدينت ايمج وحاجات زي كده، على اساس ان هو the most informative. واحنا لما نيجي نقرا الركبه نمسك الساجيتال نبص فيه على كل الحاجات ديت نتاكد منها، وبعدين نبص في الكورونال على الكولاترالز، نبص في الاكزيال على الباتيلا، ويبقى كده الموضوع انتهى. المينيسكس طبعا زي ما حضراتكم عارفين عندنا اثنين، واحد لاترال مينيسكس عامل زي حرف السي بالانجليزي، وواحد ميديال مينيسكس الكيرف بتاعه اوسع بيشبهوه بالموز. الميديال مينيسكس البوستيريور هورن بتاعه اكبر من الانتيريور هورن، لكن اللاترال مينيسكس الهورنين قد بعض. والهورنين دي جمع مثنى، قصدي مثنى منصوب بالالف بالياء. في ناس يعني بعتت لي رسائل بيقول بدل ما تقعد تقول هورنين وبتاع قول اللي مش عارف اللي هو بالعربي بتاعهم، يعني انا مش عارف ايه هو، ولكن انا يا جماعه التعليم بتاعي كان كده، يعني تعليم بدائي منه عربي على انجليزي، على ما اعرفش اتكلم عربي صرف ولا انجليزي صرف.
وتحملت على نفسي وعملت المحاضرات بالانجليزي بصعوبه شديده، لكن اجتهدت في الموضوع عشان خاطر الناس اللي هي ما بتعرفش ولا كلمه من العربي. لكن المهم المعلومتين مهمين جدا في الميديال منسكس. نمره واحد ان البوستيريور هورن اكبر من الانتيريور هورن. نمره اثنين ان البوستيريور هورن ماسك قوي في الكبسول، يعني ثابت على المبدأ، يعني كل المصايب بتنزل على راسه. اي حد ثابت على المبدأ انت عارف كويس قوي اللي بيجرى له خلاص. اما اللي هو مفيش ده مفيش حد بيصيبه على طول، سليبري اللي هو كده على طول. فانت الميديال منسكس زي ما انت بتشوف الركبه هو كل المصايب واقعه على راسه. فانت دلوقتي لو انت بصيت على الركبه هتلاقي في مثلثين سود. اول حاجه جميع الام ار اللي في العالم بيفحص الركبه الباتيلا على ايدك الشمال، يعني الانتيريور اسبكت اوف ذا ني من هنا والبوستيريور من هنا، يبقى ده الانتيريور هورن وده البوستيريور هورن. ولو خدت مقطع في البودي اوف ذا meniscus هيبان فطيره سودة كده ما بين الفيمر والتيبيا and this is the body of the meniscus. باقي تعرف هل دوت الميديال ولا اللاترال؟ تبص على البوستيريور هورن. اذا كان البوستيريور هورن قد الانتيريور هورن يبقى لاترال، اذا كان البوستيريور هورن اكبر من الانتيريور هورن يبقى ميديال. اذا كنت شايف الفيبيولا يبقى لاترال، ما كنتش شايف الفيبيولا يبقى ميديال. خلاص دي سهله قوي. اذا انت شايف الفيبيولا الانتيريور هورن قد البوستيريور هورن يبقى دوت لاترال منسكس، دوت الانتيريور هورن ده البوستيريور هورن، والفطيره اللي في النص ديت هي ذا بودي اوف ذا منسكس. يبقى اذا لو انت بصيت على الام ار ولقيت الانتيريور هورن اصغر من البوستيريور هورن يبقى دوت ميديال منسكس. في الكورونا بتشوف الفيبيولا فين يبقى ده اللاترال منسكس وده هوت الايه الميديال منسكس. حلو، يبقى مين اللي انت شايفه دلوقتي؟ lateral meniscus مكتوب عليه اهو this is the lateral meniscus، دوت الانتيريور هورن وده البوستيريور هورن ودوت الايه البودي اوف ذا meniscus. مين اللي انت شايفه دلوقتي؟ ده هو ده انتيريور هورن ده بوستيريور هورن. طب والمينيسكس ده ميديال برضه صح؟ طيب انتيريور هورن بوستيريور هورن ممتاز. طيب يبقى ده الميديال مينيسكس ودوت مين؟ lateral meniscus. الصورة ديت lateral meniscus والصورة دي برضو lateral meniscus. طيب معلومة مهمة جدا لازم تبقى عارفها إن ورا البوستيريور هورن بتاع اللاترال meniscus في تندون اسمه ده بوبليتيس تندون. البوبليتيس ماسل التندون بتاعها انترا ارتيكولار، فلما تعمل ام ار اي بتلاقيه وراه. ودي معلومة في غاية الأهمية، في غاية الأهمية، ما رغم إنها تافهة جدا لكن مهمة جدا زي ما هنشوف دلوقتي. يبقى في تندون هنا ورا البوستيريور هورن بتاع اللاترال منسكس اسمه ذا بوبليتيس تندون. بعد كده this is the lateral meniscus عشان الفيبيولا عشان الانتيريور قد البوستيريور. في التندون اللي ماسك الباتيلا من تحت اسمه باتيلر تندون، واللي ماسك الباتيلا من فوق اسمه ذا كوادريسبس تندون. بعد كده المنسكس الطبيعي بيكون اسود في كل الصور. اي نعكشه او نعبشه جوه المنسكس تعتبر ابنورمال. لو كان في بقع او نقط او اي حاجه يبقى ده ابنورمال. الابنورماليتي اذا احترمت اضلاع المثلث، يعني اضلاع المثلث سليمه and this is degeneration. لو قطعت ضلع من اضلاع المثلث and this is tear. يبقى meniscal degeneration عباره عن abnormality جوه حدود المثلث. المينيسكال تير عباره عن abnormality قطعت ضلع او اتنين من اضلاع المثلث and this is abnormal medial meniscus. نيجي للكروشيت. الكروشيت في وسط الركبه بالظبط. الانتيرير ماسك في الفيمر من ورا طالع للتيبيا من قدام، البوستيرير ماسك في الفيمر من ورا رايح للتيبيا من ورا. البوستيرير is more thick and more constant وعامل زي حرف الستة اللي بالعربي. فانت لو عندك ام ار اوف ذا ني علشان تلاقي الانتيرير كروشيت الاول تحط ايدك على البوستيرير كروشيت لانه مور كونستنت. البوستيرير كروشيت عامل زي الستة اللي بالعربي، وبعدين تروح صورة قبليه وتروح صورة بعديه هتلاقي في واحدة من الاثنين دولت الانتيرير كروشيت اللي هو ده اللي انت شايفه دلوقتي. إذا في جميع الحالات الأول تحط إيدك على البوستيرير كروشيت،
بعدين تروح قبليه صوره او بعديه صوره تلاقي الانتيريور كروشيه، وفي احيان بسيطه جدا تلاقي الانتيريور والبوستيريور كروشيه هما الاثنين موجودين في نفس الصوره من غير ما تروح ولا تيجي. And this is the quadriceps tendon زي ما احنا اتفقنا، and this is the patellar tendon، ودولت الاثنين كروشيت موجودين مع بعض في نفس الايه، في نفس الصوره. عندك السيتويشن دوت مشهور جدا في الاشعه، انك انت عملت MR اوف ذا ني، حطيت ايدك على البوستيريور كروشيت، رحت قبليه ما لقيتش الانتيريور، رحت بعديه ما لقيتش الانتيريور. في احتمال من اثنين، يا اما الانتيريور كروشيت ليجمنت مقطوع، يا اما الفني بيهرج في الفحص، يعني مش عامل الزاويه بالمظبوط. فاحنا ايام زمان كنا بنجيب المريض من بيته تاني ونقعد على ايد الفني ونقول له الزاويه كده. دلوقتي خلاص مفيش كده، بتروح للكورونا. انت عارف ان الكروشيت ليجمنتس موجودين هنا في النوتش، خلاص. الانتيريور كروشيت خط مستقيم، البوستيريور كروشيت زي السته، فانت بتشوف الهوريزونتال بارت بتاعه وبتشوف التاني في سيكشن تاني اللي هو كمالته يعني. فانت لو لقيت جوه النوتش الانتيريور كروشيت يبقى الفني بيهرج في الفحص، اما لو رحت في جوه النوتش ما لقيتش الانتيريور كروشيت يبقى مقطوع. فدي فايده من فوائد الكورونا، بدل ما تعيد المريض مره ثانيه وتبهدل الدنيا تروح على الكورونا الايمج. اذا كان النوتش فيه ACL يبقى الزاويه غلط، اذا كان النوتش ما فيهوش ACL ديت اسمها empty notch sign، يعني النوتش فاضي من الانتيريور كروشيت، ودوت معناه ان الانتيريور كروشيت مقطوع. نيجي بقى للباتيلا الريتيناكيولا اللي هي ماسكه الباتيلا في الفيمر والباتيلا في الفيبيولا. انت في السكشن اللي فيه الباتيلا الريتيناكيولا يو دونت سي ذا فيبيولا، فانت عاوز تعرف فين الميديال من فين اللاترال. الباتيلا ليها تو ارتيكولار سيرفيسز، واحد طويل هو اللاترال، الطويل فيها لام واللاترال فيها لامين، واحد قصير هو الميديال. يبقى اللاترال سيرفيس طويل ماسك فيه اللاترال ريتيناكيولا، والميديال سيرفيس قصير ماسك فيه الميديال ريتيناكيولا. إذا السيرفيس اللي بتاع الريتيناكيولا دوت مين فيهم؟ الميديال، صح كده، والتاني دوت اللاترال ريتيناكيولا، عشان ده السيرفيس القصير ودوت السيرفيس الطويل. اللي عليه سهم واحد دوت مين فيهم؟ ميديال، واللي عليه سهمين lateral retinaculum. كويس. and this is the lateral retinaculum and this is the medial retinaculum، دايما بتكون اضعف شويه من lateral retinaculum. لما اي ليجمنت او تندون في الجسم يتقطع علامتين، هو مش موجود ومكانه بحيره ميه، فاحنا ادي اللاترال ريتيناكيولا والميديال ريتيناكيولا مش موجود ومكانه بحيره ميه، يبقى مقطوع. and this is rupture of the medial retinaculum. نيجي للكولاترال ليجمنتس اللي هم اللاترال ماشي بعيد عن العظم وماسك في الفيبيولا، الميديال لازق قوي في العظم وماسك الفيمر في التيبيا، وهو اطول بكتير من الايه، من اللاترال كولاترال ليجمنت. In the MRI this is the medial collateral ligament and this is the lateral collateral ligament اللي هو ماسك الفيمر في الفيبيولا. لو انت بصيت جوه النوتش هتلاقي الاي سي ال وهتلاقي الهوريزونتال بارت بتاع البي سي ال. الاي سي ال بيحب اللاترال كوندايل والبي سي ال بيحب الميديال كوندايل، فالبي سي ال ماسك هنا يبقى ده الميديال كوندايل، والاي سي ال ماسك هنا يبقى ده اللاترال كوندايل. فانت ممكن من النوتش بس تعرف فين الميديال من اللاترال من غير ما تشوف الفيبيولا، من غير ما تضايق نفسك. and this is the BCL يبقى ده الميديال، يبقى ده الميديال collateral ligament and this is the fibula يبقى ده lateral and this is the lateral collateral ligament. يبقى هنا دوت الانتير كروشيت ليجمنت، ده الهوريزونتال بارت بتاع البوستير كروشيت ليجمنت، وده هوت اللي هو مين؟ الميديال كولاترال ليجمنت. لو انت في الساجيتال ومشيت لحد الهيد اوف ذا فيبيولا هتلاقي فيه حبلين اسود داخلين في الهيد اوف ذا فيبيولا، واحد منهم هو اللاترال كولاترال ليجمنت اللي هو ماسك الفيمر في الفيبيولا، والتاني هو التندون بتاع البايسبس. البايسبس تندون احسن مكان على الاطلاق للايفالويشن هو الحته دي، انك انت تعمل ساجيتال لحد لما تشوف الهيد اوف ذا فيبيولا وتلاقي فيها حبلين داخلين، واحد اللي جوه هو اللاترال كولاترال ليجمنت واللي بره هو ذا بايسبس تندون. وفي الغالب لو اي واحد من الاثنين دول اتقطع الثاني بيتقطع معاه على طول، هو اللاترال كولاترال مع البايسبس تندون.
نيجي بقى للمينيسكال ابنورماليتيز. المينيسكال ابنورماليتيز اللي هم الخمسه اللي حضراتكم شايفين: الديجنريشن والتير والديسكويد والسيست والمينيسكال اوسكي. ايه هو الابنورماليتيز اللي بتحصل؟ المينيسكس الطبيعي اسود في كل الصور. لو حصل جواه اي ابنورماليتي نشوف الابنورماليتي تحترم الاضلاع يبقى ديجنريشن، الابنورماليتي تقطع الاضلاع يبقى تير. اذا اللي احنا شايفينه دوت هو النورمال مينيسكس، واللي احنا شايفينه ده هو التير، واللي احنا شايفينه دوت هو الايه؟ الديجنريشن. الديجنريشن في منه نوعين: تايب 1 and تايب 2. تايب 1 عباره عن نقطه جوه المثلث، تايب 2 عباره عن خط جوه المثلث. اي حد من حضراتكم بلا استثناء بما فيه انا عندهم تايب 2 ديجنريشن. اي حد مشي على ركبته لازم يكون عنده تايب 2 ديجنريشن، يعني عنده خط جوه البوستيريور هورن بتاع الميديال مينيسكس. زمان كانت ديت ابنورماليتي بتتكتب في التقارير والجريدز وكل الكلام. دلوقتي از كونسيدرد نورمال فاريانت، زي بالظبط اللي بيحصل في البرين دلوقتي. اي حد عدى سن ال 60 سنه المخ بتاعه اتروفيك شويه وعنده شويه لاكينر انفاركشن، كل الكلام دوت ما بيتكتبش دلوقتي على ان هو ديزيز، ولكن بيتكتب على انه نورمال برين ايجينج. فده البتاع بتاع المينيسكس دوت برضه يعتبر نورمال فايند. بقول لك الكلام دوت علشان انت لما بتكتبه في التقرير وبيروح لواحد كلينيشن يعني ضميره يعني صحي جدا وكده، فيقول للعيان بص كاتب لك جريد 2 ديجنريشن، لازم تعمل منظار دلوقتي والا هيبقى جريد 3 وتدخل في بتاع مثلا يعني. دي الطريقه اللي انا عشان كده اذا انت مضطر تكتبه اكتبه جوه التقرير، ما تكتبوش مره ثانيه في الكونكلوجن. دي الطريقه يعني ايه محايده، عشان لما يجي حد يهجم عليك تقول انا شفته بس. المهم يبقى دوت ايه؟ جريد 1 ديجنريشن بلا استثناء عند كل اي حد مشي على ركبته عنده جريد 1 ديجنريشن او جريد 2. نيجي بقى للتير. التير هو اللي بيقطع سيرفيس من المينيسكس. السيرفيس اللي فوق اسمه superior surface والسيرفيس اللي تحت اسمه inferior surface. فاحنا واحنا بنكتب التقرير بنقول والله في تير وقطع الانفيريور سيرفيس او قطع السوبيريور او قطع الاثنين مع بعضهم. And this is the difference between meniscal degeneration and meniscal tear. المينيسكال تير هو اللي بيقطع ضلع من أضلاع المثلث. التير بيتقسم إلى simple and مش simple complex. السمبل تيرز 3 أنواع والكومبلكس تير 3 أنواع. امسك أول واحد في السمبل. أول واحد في السمبل دوت كان قبل ما يوصل للضلع ده كان اسمه degeneration، يعني كان خط جوه المينيسكس. بمرور الوقت والفرق والحرق قطع الضلع، يبقى اسمه horizontal عشان ماشي بالعرض، degenerative لانه اصله كان degeneration تير. خلاص، يبقى ده الاولاني اللي هو خط ماشي بالعرض قطع اي سيرفيس من اضلاع المثلث اسمه horizontal degenerative tear. اما الخط اللي ماسك المينيسكس من فوق لتحت and this is traumatic vertical tear يعني رأسي، vertical tear يعني رأسي. وهذا التير بتاع التروما بيأفكت الشخص اللي واقف في مكانه. لما تيجي التروما هو مش قادر يروح في حتة تقطعه. أما التاني اللي هو اللاترال meniscus هو متحرك، كل ما تيجي التروما يفط في حتة تاني. عشان كده الvertical tears are very common in the posterior horn of the medial meniscus and very rare in the posterior horn of the lateral meniscus. وعشان كده لما بيكون في فيرتيكال تير في اللاترال مينسكس بتبقى عجوبه كيس ريبورت ومش عارف ايه وتهيص وتزيط وكده. and this tear is rare اللي هو موجود في البوستيريور هورن بتاع اللاترال مينسكس، لكنه very common in the posterior horn of the medial meniscus. ثالث واحد في السيمبل تيرز اسمه روت تير يعني قطع في الروت بتاع المينسكس. لما الروت بيتقطع بيمشي من مكانه. لو الحته دي مشت من مكانها فانت لما تاخد مقطع هتلاقي الانتيريور هورن بس مش هتلاقي البوستيريور هورن، زي الصوره دي كده هتلاقي الانتيريور هورن بس مش هتلاقي البوستيريور هورن. لكن في المقطع اللي بعديه على طول هتلاقي الانتيريور هورن والبوستيريور هورن زي ما انت شايف كده. الحركه ديت اسمها جوست
meniscus، يعني المنسكس الشبح كان مختفي وبعدين ظهر تاني. فانت بلا دايما اقول للجماعه بتوع الاشعه انت بقى عندك مشاكل كتير، عندك شيست وجي اي تي ومش عارف مين، وعندك عيال في المدرسه، وعندك طبيخ وغسيل وكلام حاجات كتير جدا. فانت هتلحق على ايه ولا ايه؟ انت عاوز الحاجات تخلص نفسك اول باول. فانت في الروت تير اقول لك الطريقه تخلص نفسك ازاي. تروح في الكورونا، خلاص، تروح في الكورونا. ادي اللاترال منسكس وادي الفيبيولا. اللاترال منسكس وصل لحد الميد لاين، الميديال منسكس مقطوش من الحته دي، هو ده الروت بتاع المنسكس بس كده. and this is root there. وما بيحصلش الا في الجدع اللي هو واقف في مكانه ده اللي هو ده ميديال منسكس. and this is the fibula، ودوت اللاترال منسكس كويس، الروت بتاع الميديال منسكس مقطوع and this is root there. وهنا ادي الفيبيلا، اللاترال منسكس كويس، والحته الميديال من الميديال منسكس ناقصه and this is root there. نيجي بقى للثلاثه الكومبلكس. اول واحد فيهم اسمه فيش ماوس او فلاب. فلاب تير معناها ان التير ده مركب فيه هوريزونتال كومبوننت وفيه فيرتيكال كومبوننت. لما يبقى مركب كده بيشبه بق السمكه عشان بيسموه فيش ماوس تير، ان عنده هوريزونتال كومبوننت وفيرتيكال كومبوننت، تحط له عين هنا اهوت يطلع سمكه على طول. بس مش لازم البق السمكه يكون لتحت، ممكن يكون لفوق، عشان بس من يقول لك اصل السمكه باصه لفوق، مالكش دعوه، المهم فيه هوريزونتال كومبوننت وفيه فيرتيكال كومبوننت، يبقى اسمه فلاب تير. دوت واحد من اللي هم المركبين. فانت عندك هنا خط كده يبقى بالعرض وخط بالطول، يبقى ده هو اسمه ايه؟ فلاب تير. نيجي بقى لاشهر واحد واجدع واحد فيهم اللي هو الباكت هاندل. الباكت هاندل تير عباره عن تير شق المنسكس من النص، ولما المنسكس اتشق بقى حتتين، حته بره وحته جوه. الحته اللي جوه راحت في الانتركوندايلر نوتش. تحت مين اللي في الانتركوندايلر نوتش؟ الكروشيت. مين اللي ماسك في الميديال كوندايل؟ البوستيريور، صح؟ يبقى الحته ديت راحت تحت مين؟ تحت البوستيريور كروشيت. عشان كده في الباكت هاندل تير بتاع الميديال منسكس لما تروح عند البوستيريور كروشيت تلاقي فيه منه اثنين. واحد هو البوستيريور كروشيت الاصلي، والتاني هو المينيسكال فراجمنت اللي هي اللي انت شايفها دي، اللي هي اتقلبت بقت تحت البوستيريور كروشيت. this image لوحدها كده تساوي باكت هاندل تير ميديال منسكس من غير ما تشوف المنسكس اصلا. فانت لو بصيت كده هتلاقي ادي بوستيريور كروشيت وتحتيه واحد تاني زيه، يبقى ده باكت هاندل. اللي بيعضد لك الحكايه ديت لما تروح بقى عند الميديال منسكس تلاقي البوستيريور هورن اللي هو كان كبير قوي بقى صغير جدا. ليه؟ لان نقص منه حته. الحته دي راحت فين؟ راحت جوه الانتركوندايلر نود. يبقى اول علامه في الباكت هاندل انك تلاقي البوستيريور هورن الميديال منسكس صغر. تروح عند البوستيريور كروشيت ليجمنت تلاقي منه اثنين، تروح اقسم بالله العظيم ان هذا باكت هاندل تير اوف ذا ميديال منسكس من غير تردد، من غير يعني most likely obviously، ما اعرفش مين الكلام اللي بيتكتب دوت في التقرير بيعصب الراجل اللي الكلينيشن. اذا بوستيريور هورن صغير، رحت الناحيه الثانيه لقيت اثنين، خلاص يبقى باكت هاندل. البوستيريور هورن ميديال منسكس صغير، شايف البوستيريور هورن في النورمال عامل ازاي؟ رحت في البداع لقيت اثنين، يبقى باكت هاندل تير. لما بقى الباكت هاندل يحصل في اللاترال منسكس، واللاترال منسكس مش ماسك في الكبسول، خلاص؟ فانت اول ما اللاترال منسكس يتشق كده من النص تحصل الحركه دي، ان البوستيريور هورن يسيب مكانه ويروح عند الانتيريور هورن. ديت اسمها فليبد منسكس، يعني المنسكس فط من مكانه طلع لقدام، او بيسموها دبل دلتا على اساس ان المنسكس مثلث زي الدلتا. فلما تبص على الركبه بتلاقي دلتتين قدام دبل دلتا، وبتلاقي المكان بتاع البوستيريور هورن بتاع اللاترال منسكس فاضي. بس دايما تفتكر ان انا قلت لك دوت اسمه the tendon of the popliteus muscle، ما هواش جزء من المنسكس. ديت نقطه مهمه جدا. فالتشخيص بتاع الباكت هاندل في اللاترال منسكس من صوره واحده،
انك انت تبص في اللاترال تلاقي تو هورنز قدام، والحته بتاعت البوستيريور هورن ورا فاضيه ما فيهاش حاجه، واللي وراها ده هو التندون بتاع البوبليتيس ماسل. And this is another case. And you see two horns قدام في الركبه، المكان بتاع البوستيريور هورن فاضي. And this is the tendon of the popliteus muscle. مرة تانية two horns من قدام، مكان البوستيريور هورن فاضي، يساوي bucket handle tear of the lateral meniscus. آخر واحد menisco capsular separation، يعني المنسكس اتفصل من الكبسول. مين اللي هيتفصل من الكبسول؟ اللي ماسك فيها أوي. ايه علامة الفصل ديت؟ ان المنسكس بعد عن الكبسول وعند البيز بتاعته فيه ميه. يبقى نمرة واحد في مسافة ما بين المنسكس وما بين الكبسول، لكن اللي أهم من كده إن في مية ما بين البيز وما بين الكبسول. المية شيء طبيعي ورا البوستيريور هورن بتاع اللاترال منسكس، لأنه أصلا مش ماسك في الكبسول، شيء طبيعي. لكن مفيش ميه عند البيز بتاعت الميديال منسكس لانه ماسك كويس في الكبسول. اول ما تلاقي فيه ميه تعرف انه اتفصل على طول، اتفصل من الكبسول. and this tail اسمه menisco capsular separation. عندنا مشكله في المنسكس لما يتقطع، يعمل عمليه وبعدين يجي لك عشان تعمل ايفالويشن بوست اوبريشن. في بعض المعلومات المهمه اللي انت لازم تبقى عارفها في الايفالويشن عشان ما تعصبش الكلينيشن، لان الكلينيشن جراح يعني ماسك سكاكين مشارط حاجات زي كده، فانت مش من مصلحتك انك تصطدم معاه. خلاص. سواء انت فاتح برايفت فهيقطع عنك الميه زي ما هم دايما يقولوا لنا، او انت وحيد ما لكش حاجه فيغتالك في السكه والكلام ده كله. طيب، فانت دلوقتي ركز بقى في الحته ديت، الله يهديك. انت دلوقتي ادي المريض وكان عنده تير في البوستيريور هورن اوف ذا ميديال منسكس، عمل عمليه. and these are the follow up post operative لمده سنه. خلاص. طبعا بعد العمليه بيكون في جرانيوليشن تيشو، بيكون في اديما، بيكون معرفش ايه. الكلام ده كل ده بياخد وقت عقبال ما يختفي. فانت بقى لو افترضنا ان المريض جالك في المرحله ديت كده تقول له ولا عمل لك حاجه ولا شال كتير، ضحك عليك، خد منك كام؟ 30,000. يا نهار اسود، الكلام اللي انت فاهمه ده. تحرض انت العيان على دكتور، يروح العيان مؤجر 3 بلطجيه ويروح يكسر عياده الدكتور، وتدخل انت بقى في متاهه مالكش حل فيه. فانت خلي بالك ان المينيسكال تشينجز بتقعد سنه عقبال ما تخف. فانت دلوقتي عندك البتاع فضل لحد ما رجع طبيعي يعني حصل هيلينج في المينيسكس وكل شيء بقى تمام. طب انت هتقول العيان ما عندوش صبر علشان يقعد سنه مستني يشوف اذا كان المينيسكس ده اتعمل ولا ما اتعملش؟ في طريقه ثانيه، تحقن صبغه جوه الجوينت. اذا الصبغه نزلت في الخط يبقى مقطوع، اذا الصبغه ما نزلتش في الخط يبقى جرانيوليشن تيشو. بس كده، ادي كل القضيه. طيب، انت مثلا هنا ادي فيرتيكال تير بوستيريور هورن لاترال منسكس، ودوت في العمليه. بعد العمليه على طول الدنيا اتدهولت اكتر شكلا، يعني واضح هنا ان التير كان خط واحد بقى 2 مثلا، لكن بعد سنه بقى طبيعي، لان اللي انت شايفه دوت عباره عن ايه؟ جرانيوليشن تيشو. طيب، بعد دوت كان تير وانتهى بان المنسكس بقى مكعبل كده وفي ابنورمال سيجنال. ذيس از ديجنريشن بيحصل في بعض الاحيان بوست اوبريتيف. اما بقى لو حقنت صبغه والصبغه مرت جوه الخط اللي جوه المنسكس، تعرف ان المنسكس دوت مقطوع، وانا انصحك تقول ريتير، يعني هو صلحه وبعدين اتقطع تاني. اما لو انت قلت هو ما صلحوش مش هيحصل لك. طيب، هي دي نقطه مهمه جدا. طيب. فانت مثلا هنا ادي المريض بوست اوبراتيف، وده هو تي 1 وده الجريدينت ودوت بالصبغه. بعد لما حقنت صبغه مفيش صبغه دخلت جوه الخط اللي جوه المنسكس، يبقى دوت جرانيوليشن تيشو بوست اوبراتيف. اما الشخص دوت كده فانت عندك المنسكس متبهدل بقى، فيه خطوط كتيره والخطوط الكتيره جواها صبغه، يبقى معنى كده ان دوت ايه؟ ريتير. حاجه صعبه.
طبعا على طول. هنا مفيش تفاهم زي في ليبيا، خلي بالك في ليبيا مفيش تفاهم الا بالرشاشات. ما هو بيقول لك ايام زمان كان الدكتور كان اسمه ايه؟ حكيم باشا. لا، الاثنين مع بعض، خلي بالك، حكيم باشا. حكيم يعني ايه؟ يعني يضع الشيء في موضعه الصحيح، يعني الكلام اللي يخرج من بقك وهتمضي عليه يكون متظبط بالظبط، مش اي كلمتين شفت واحد كتبهم روح تكتب زيه. وباشا يعني يترفع عن الدناية، ان هو لا يقبل على نفسه انه يحتال على المريض، بالعكس، زي ما انت كنت تشوف في الافلام كده، يفتح الدرج ويدي للمريض دواء من عنده ببلاش، واذا كان مفيش دواء يطلع من جيبه ويدي للمريض فلوس. اما دلوقتي اسمه شيخ منصر، هو ده الدكتور بتاعي، ان هو يقول انا مش مسؤول عن اللي هيجرى لك لو نزلت من العياده من غير ما اعمل لك عمليه، فهو هتتكسح وما تقدرش تصلي ولا تسجد ولا الكلام ده كل دوت عشان خاطر يدفع المريض يعمل عمليه ملهاش اي لازمه. فدوت ما اسموش حكيم ولا باشا خالص، ده حرام يعني، انا مؤاخذة. المهم، فانت دلوقتي في ليجن في المنسكس اسمه منسكال اكستروجن. اكستروجن يعني المنسكس خرج بره الركبه. ايه اللي هيخرج المنسكس بره الركبه؟ ان الركبه بقت ضيقه. ايه اللي بيضيق الركبه؟ الاوستيوارثرايتس، الخشونه، بتضيق الميديال اسبكت اوف ذا جوينت وتخلي المنسكس مش قادر يقعد في مكانه، فبيضطر يتلحلح لبره شويه. الحكايه ديت اسمها منسكال اكستروجن. وهذا المنسكال اكستروجن طبقا لكلام بتوع العظام بيتعمل له عمليات دلوقتي، لان زي ما انت شفت المنسكس مش طيشه في الركبه، ليه اهميه. فلو كان لسه سليم بنحب نرجعه في المكان بتاعه بانك انت توسع الميديال كومبارتمنت وترجع المنسكس لمكانه. ازاي بتعرف ان في منسكال او امتى يعني يبقى المنسكال اكستروجن مهم ولازم نعمل له عمليه وكده؟ لما الاكستروجن يزيد عن 3 مللي، ولو وصل الى 7 مللي يعتبر this is a severe degree. ازاي بتقيس المنسكال اكستروجن؟ بتيجي تجر خط على السيرفيس اوف ذا تيبيا، مالكش دعوه بالفيمر، وتجر خط عند البيز بتاعه المنسكس اللي خرج بره الركبه، وتقيس المسافه ما بين الاثنين، هي ديت المسافه بتاعه الايه؟ بتاعه الاكستروجن. فمثلا المنسكس دوت خرج لبره، انت جريت خط عند التيبيا وخط تاني عند البيز بتاعه المنسكس، لقيتوا قريبين من بعض، فدي تعتبر مايلد ديجري. ولو انت كتبت في التقرير اكستروجن قول المسافه كام، يعني قول اكستروجن 3 مللي 2 مللي 4 مللي حاجه زي كده. This is good بالنسبه للكلينيشن اللي بيصلح الحاجات دي. نيجي بعد كده بقى للديسكويد منسكس. ديسكويد يعني ديسك لايك. ديسك لايك يعني عامل زي الانترفيرتبرال ديسك، يعني بقى زي الفطيره. فالمنسكس الطبيعي عامل زي حرف سي وعنده انتير هورن عنده بوستير هورن. لما يبقى ديسكويد بيتبطط كده، بيبقى عامل زي الفطيره، يعني البودي بتاعه بقى كبير جدا والهورن بتاعه بقى صغير جدا. بس دايما تفتكر ان الديسكويد فيه هورن، عشان في ناس كتير قوي فاهمه الديسكويد يعني بقى ديسك لو كان ديسك يبقى اسمه ديسك منسكس، لكن ديسكويد يعني ديسك لايك، يعني لسه ما بقاش ديسك بالمعنى المفهوم. فانت طبيعي لما تقطع في الركبه بتشوف المنسكال بودي في كم مقطع؟ في مقطعين. الثالث يبقى ديسكويد على طول. لو شفت البودي اوف ذا منسكس في ثالث مقطع او 1 2 3 4 5 يبقى ده ديسكويد. ثالث مقطع يبقى ديسكويد على طول، وهو كومن قوي على اللاترال اسبكت اند ليس كومن على الميديال اسبكت. اهو 1 2 3 يبقى ديسكويد. ديسكويد منسكس. طبعا الديسكويد منسكس از نوت ا نورمال منسكس، وعرضه للديجنريشن، عرضه للكتير، عرضه لحاجات كتير قوي. كمان في حاجه اسمها بارا منسكال سيست، والسيست دوت عباره عن كوره مليانه ميه عند البيز بتاعت المنسكس المقطوع. فلازم الاول يكون في تير في المنسكس ينتهي بكوره مليانه ميه، بغض النظر الكوره صغيره او كبيره، جواها سبتيشنز او ما جواهاش، دوت اسمه بارا منسكال سيست. And this is an example. You see tear in the meniscus ينتهي بكوره مليانه ميه and this is para meniscal cyst. وهنا برضو في تير في المنسكس ينتهي بكرة صغيرة مليانة مية and this is para meniscal cyst. وهنا برضو في تير في المنسكس ينتهي بكرة مليانة مية اسمها para meniscal cyst.
لكن لو كان في كرة مليانة مية قصاد المنسكس اللي مش مقطوع اسمها جانجليون سيست. ايه الفرق ما بين الجانجليون سيست والبارامينيسكال سيست من ناحيه البراكس؟ ان الجانجليون سيست بيتفضل بالمنظار، وان البارامينيسكال سيست بيبقى سيرجيكالي اكسايزد مع تصليح التير اللي موجود جوه الايه؟ جوه المينيسكس. اخر حاجه في الحته ديت عضمايه جوه المينيسكس اسمها مينيسكال اوسيكل. قليل قوي لما تشوفه، كتير كنت انا بحاضر للجماعه بتوع العظام يقول لك ما بتشوفش البتاع الاوسيكل ديت. الفرق ما بيننا وما بين بتوع العظام ان احنا بيصب عندنا كل الحالات بتاعه الماسكولوسكليتال. يعني بتوع العظام دلوقتي قسموا نفسهم، واحد بتاع ركبه وواحد بتاع شولدر والكلام ده كله، فاحنا بنشوف حالات اكتر منهم بكتير، لان ده انسيدنس هو انك انت تشوفها اكتر منه هو كدكتور عظام. المهم، عظمايه في البوستيريور هورن بتاع الميديال مينيسكس، والعظمايه جواها بون مارو، والبون مارو زي البون مارو اللي موجود في بقيه العظام. ايه السبب؟ ناس بتقول كونجينيتال، ناس بتقول بوست تروماتيك، ناس ليها سيريز، بس انت لو شفتها اسمها مينيسكال اوسكل. هتعرفها ازاي بقى المينيسكال اوسكل ديت؟ انها في التي 1 بيضه قوي، مفيش تير ولا اي حاجه خالص في المينيسكس، بيضه قوي في التي 1. خلاص، بيضه قوي ليه؟ لان جواها بون مارو، والبون مارو زي البون مارو التاني. اما لو رحت بقى في التي 2 الجريدينت تلاقيها اختفت. اختفت ليه؟ لأن البون مارو اللي جواها بقى زي البون مارو اللي هنا، وبالتالي بقى شبه المنسكس، وبالتالي ما بقتش أنت تشوفها. وهي دي العلامة الأكيدة بتاعة المنسكال أوسكل. ده الفرق ما بين الأوسكل والديجنريشن. الديجنريشن عبارة عن خط جوه المنسكس، لكن الأوسكل عبارة عن كرة بيضاء قوي في التي 1 وبتسود بعد كده في التي 2.